بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله جميعا وبياكم، وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. في هذه المادة بحول الله عز وجل سأقف عند الخطاب الذي ألقاه الخليفة الخامس للميرزا غلام أحمد القادياني لكي نفضح هؤلاء ونبين أنهم ليسوا على شيء، وأنهم حثالة مدغدغي مشاعر لا أقل من ذلك ولا أكثر، لا علاقة لهم بالإسلام لا من قريب ولا من بعيد. ونقرأ تناقضا أولا، ثم بعد ذلك تكون لنا ملاحظات تتبعية لتلك الخطبة التي تقدم بها الغلام أو عفوا حفيد الغلام ميرزا إلى العرب بزعمهم. في الصفحة الأولى في الرئيسية نقرأ خليفة المسيح الخامس يوجه رسالة تاريخية للعرب باللغة العربية بمناسبة الذكرى 25 بعد 100 على تأسيس الجماعة الأحمدية. ثم كتبوا: وجه إمام الجماعة الأحمدية العالمية خليفة المسيح الخامس حضرة ميرزا مسرور أحمد رسالة تاريخية لأبناء الجماعة بمناسبة الذكرى 25 بعد 100 لتأسيس الجماعة الأحمدية، وذلك يوم الأحد 23 من شهر مارس سنة 14 و2000. وكتبوا: وللمرة الأولى ألقى حضرته كلمته كاملة باللغة العربية لغة القرآن الكريم. وها هنا تناقض، فكتبوا يوجه رسالة تاريخية للعرب، ثم بعد قليل أو بعد ذلك بسطر يقول إن الرسالة موجهة لأبناء الجماعة، كأنهم يشعرون الناس أن جميع العرب ميرزائيون، وأن جميع العرب مؤمنون بنبوة الميرزا غلام أحمد القادياني. ولكن الأمر الواقع أن العرب ليسوا كذلك، وأن قليلة من العرب هم الذين آمنوا بنبوة الميرزا غلام أحمد القادياني. وأنا أحدثكم من المغرب، والقاديانيون لا يتجاوزون 1000 بحال من الأحوال، لا يتجاوزون 1000. وبحسب ما أخبرني به أبو عمر مشرف غرفة القاديانيين والميرزائيين على البالتوك، فإنهم 200 تقريبا، 200. فكيف بعد ذلك يسوغ لهم أن يقولوا إنه يوجه رسالة تاريخية للعرب باللغة العربية، ثم بعد ذلك باللغة العربية ونسمع الغلام، نسمع ميرزا مسرور ويحدثنا بلغة أقل ما يمكن عنها أن يقال إنها لغة مهلهلة، لغة مهترئة، لغة مريضة بجميع أنواع الأمراض التي أصيب بها الميرزا غلام أحمد القادياني. فلغة خطاب مسرور لغة تسيل بولا، لغة مسلولة أصيبت بالسل، لغة تعاني من دوران الرأس، لغة تعاني من الإسهال الشديد، لغة تعاني من ضعف القلب أو قل لا قلب لها، إلى غير ذلك من الأمراض. فلاحظوا أولا أن الميرزا قد تحدث باللغة العربية نزولا عند رغبة بعض أتباعه، وذكر منهم محمد شريف عودة وغيره، لأنهم أحسوا أن إمامهم عيب وعار ومن الشنار أن لا يتحدث باللغة العربية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إخوتي وأخواتي العرب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنت أود أن أخاطبكم اليوم بإيجاز بالأردية وأن يترجم كلامي ترجمة فورية إلى العربية ولكن بإلهام من السيد محمد شريف عودا وإخوة آخرين قررت أن أقرأ الترجمة العربية لرسالتي هذه فأهمية هذا اليوم دفعتني لأنال حظا من فيضه وبركاته. ثم ها هم أولئك يكتبون له في الأوراق كلمات معدودة، وكان الميرزا مسرور كأنه يشتغل آلة نقل الأوراق. قل الرجل الآلي الذي يقرأ قراءة الآلي الذي يعاني من خلل في الدماغ وخلل من نقصان الكهرباء فينقل الأوراق وقد كتب له فيها كلمات معدودة، وأنا أعتقد أنه قد كتبوها له باللغة الأردية ويقرأ اللغة العربية من خلال اللغة الأردية، وإلا فما قاله الميرزا لا يرقى أن يكون لغة عربية. قلت تلحين الكلام، الميرزا يلحن الكلام أشهد أن لا إله إلا الله إلى آخره مما هو معتاد منه، لأنه يحاول أن يؤثر بذلك اللحن على الناس، وإلا فلا يحتاج إلى ذلك التلحين لمن آتاه الله عز وجل قدرة للحديث باللغة العربية. ثم بعد قوله إخواني وأخواتي يعني سبحان الله كان بوده أن يخاطب الناس العرب بزعمهم أن يخاطبهم باللغة الأردية وتترجم بكلمات مرقونة يتابعها العرب وهم يستمعون إلى إمامهم يتحدث باللغة الأردية. ولكن أليس من العيب والعار أن يحدث العرب بغير لغتهم؟ وحتى ولو حدثهم باللغة العربية أليس من العيب والعار أن يحدثهم بلغة هزيلة ركيكة؟ ودعنا نستمع إلى بعض الأقوال التي تفضح الميرزا مسرور من خلال كلام جده. فنقرأ في الصفحة 41 من كتاب الهدى والتبصرة لمن يرى. قال الميرزا غلام أحمد القادياني يشنع على الملوك والأمراء يقول: فحاصل الكلام أن الملوك والأمراء لا يقدرون على أن يزيلوا الأهواء، وكيف يهدون غيرهم وهم يمشون كناقة عشواء؟ وكيف يتوقع من قلب زائغ أن يقوم نفسا ذات عدواء، وأن يسعد الأشقياء، وأن يأخذ بيد المتخاذلين ويقود الضعفاء، وأن يفتح عيون العمين، إلى أن قال ثم من معائب هذه الملوك، انظروا إلى لغة الميرزا أيضا، ثم من معائب هذه الملوك أنهم لا يشيعون العربية ويشيعون التركية أو الفارسية، وكان من الواجب أن يشاع هذه اللسان